المخزن بتاع سمراميس مش مخزن سياحي، لا مش مخزن سياحي، لا ابدا ابدا. قولوا له رئيس الوزراء فين من موضوع السولار ده؟ حتى اما وزير البترول حب ياخد قرار، راح لمين؟ راح للاتحاديه، راح لرئيس الجمهوريه. ده احنا محافظه المنوفيه يا اخوانا مفيش فيها محافظ من يوم الدكتور محمد علي بشر ولا محمد علي بشير اتنقل من المحافظه، اللي هو الراجل الاخواني لما اتنقل من المحافظه. ما عندناش امكانيه ان احنا نعين محافظ للمنوفيه. المنوفيه بلا محافظ، السكرتير العام ولا قايم بكل الشغل. طب ما اديله سلطه المحافظ، قول له ابقى محافظ. محافظ ولا لا؟ قول له ابقى محافظ. لكن تسيبه كده، تسيب المنوفيه من غير محافظ ليه؟ ال90 مليون ما فيش فيهم واحد يشتغل محافظ المنوفيه، والدوله هناك بلا رقيب ولا حسيب ولا بتاع. عشان احنا هن على نفسنا وهانت علينا بلدنا، لازم خبر زي اللي هيبقى قدامكم بتاع قطر ده يحرق دمنا، واقسم بالله حرق دم ما شفناه ولا هنشوفه، عشان وزير في دولة قطر يطلع يقول تصريح انا مش هدي مصر فلوس تاني. قطر سمحتوا لنا وسمحتوا لنفسكم ان كنتوا تخلونا ما نسواش نكله. احنا ما بقناش نسوى نكله يا سياده الريس. ليه؟ عشان واحد قال لك ابدا بايه؟ هاتوا لي الخبر بتاع الصباح الاول، هاتوا لي الصباح. عاملين فقره لحضراتكم كده اسمها فقره قطر. ادي فقره قطر. هاتوا الخبر بتاع قطر توقف مساعدات. كنا دايما نلاقي ايه؟ الولايات المتحده توقف مساعداتها لمصر، اوروبا توقف مساعداتها لمصر. النهارده قطر تهدد او توقف مساعداتها لمصر. ومش الصباح بس، قلنا يمكن الصباح ورئيس مجلس الاداره بقى والمالك احمد بهجت بقى، واحمد بهجت الحكومه مبهدلاه، يمكن احمد بهجت مصمم ان هو يبهدل الحكومه. قلنا طب ما نشوف بقيه الصحف بكره بتقول ايه. قلبنا كده لقينا التحرير بكره: كل حلفائك باعوك يا مرسي. واشنطن: نقطتين، من الصعب ان نستمر في دعم مصر دون اصلاحات سياسيه. وقطر: نقطتين، لا نتوقع تقديم مزيد من المساعدات لمصر. ادي التحرير. اقلب صفحه داخليه في الجورنال الاقي وزير الماليه القطري: نقطتين يعني هيقول، عشان اللي مش قادرين يعني ربنا يديهم الصحه وطولة العمر زي اللي قدرات معينه اللي مش بيقدروا يشوفوا الشاشه. نقطتين يعني في تصريح لوزير الماليه القطري. وزير الماليه القطري بيقول لن نقدم شيئا غير الخمسة مليارات دولار التي اعلنا عنها في السابق. قلنا يمكن التحرير وابراهيم عيسى بقى والموال بتاعه. قلنا نروح لجورنال حكومي بقى، حكومي. اعترنا في روزا اليوسف. اتاري الخيبه والويبه والكارثه الكبيره ان روزا اليوسف واخده منشط رئيسي. يطلع كده اهو: الدوحه تعلن عدم تقديم مساعدات لنظام مرسي. والصوفيه بيقولوا ايران تراجعت عن دعم الجماعه. قطر، بصوا الكلام يا اخوانا، قطر تبيع الاخوان. يا حوسه تاريخ، هو بيرجع لورا ولا بيطلع لقدام التاريخ؟ انا مش عارف. ينزل لتحت التاريخ، ينزل محمد عبد الرحمن بيقول لحضراتكم ينزل لتحت. تلقت جماعه الاخوان المسلمين صفعه قويه من الاداره القطريه. ليه يا سيدي؟ عندما اعلن وزير الماليه بالدوحه
يوسف كمال عن عدم التقدم بمساعدات مالية لمصر في الفترة المقبلة، وهو ما اعتبره البعض تراجع قطر عن دعمها ومساندتها لجماعة الإخوان المسلمين. بص الكلام، بص الكلام اللي ينرفز ويغيظ. بص اللي كاتب الخبر، وهو خبر حكومي، جورنال حكومي، بقول لحضراتكم ايه بقى؟ بصوا اللفظ بس، اللفظ بقول وهو ما اعتبره البعض تراجع قطر عن دعمها ومساندتها. لمين يا عم؟ لمصر؟ ابدا. للحكومه المصريه؟ ابدا. للرئاسه المصريه؟ ابدا. ده تراجع عن دعم جماعه الاخوان المسلمين. بصوا صياغه الخبر يا اخوان، الصياغه. جماعه الاخوان المسلمين التي تتحدث دائما منذ الوصول الى سده الحكم في مصر عن اعتمادها على الدعم المالي القطري لتحقيق مشروع النهضة الذي انتخب به الرئيس المصري محمد مرسي. وقد قال يوسف كمال وزير مالية قطر أمس أن قطر لا تتوقع تقديم المزيد من المساعدات المالية لمصر على الفور. وحين سئل عن حجم المساعدات التي قدمتها قطر لمصر حتى تاريخه أجاب: أعلنا بالفعل عن 5 مليارات دولار. وردا على سؤال عما إذا كانت قطر تتوقع المزيد قال: ليس بعد، ولم يستطرد. السؤال: احنا هن على انفسنا للدرجه دي؟ بعد لا تقليلا، ليس تقليلا من قطر، لكن تقليلا مننا احنا. المشكله مش في ان قطر قويه، لا، المشكله بقينا ان احنا اللي ضعاف، بقينا ان احنا لا مؤاخذه كده بين قوسين المطيه، بقينا احنا لا مؤاخذه اللي يضربونا كده ويضربونا كده. انت كان ليك برنامج وانت خبت على اساسه يا سياده الريس، وقلت هنعمل وهنعمل وهنعمل. من يوم ما جيت بيتحكم فينا ومحدش يقول لي قطر ايه اللي انت بتتكلم عليها. لا، قطر بتشتري انديه في اوروبا، قطر بتشتري جزر في اليابان. قطر تلوح بسحب ودائع تتجاوز 5 مليارات دولار من مصر. وصحيفه اخبار اليوم وسمر شوكت اول امبارح، وان في 3 اجتماعات، وان احمد ابو هشيمه هناك. اخبار اليوم اهي، وان احمد ابو هشيمه راح هناك وعمل اجتماعات، ورئيس مجلس الاعمال المصري القطري محرم هلال كان هناك لحث الجانب المصري الرد على طلب قطر بالاستحواذ على مشروعات شرق التفريع. تأتي ذلك من خلال تخصيص 15 مليار دولار مع استثناء قطر من حظر الملكية. واقترح أبو هشيم أن تكون البداية في مدينة قطر باستثمارات 5 مليارات إلى جانب التخفيف من حدة الغضب الشعبي حول دور قطر في الاستثمارات، وهو ما رفضه الجانب القطري. كنت هقول التركي، يا ريت التركي، وهو ما رفضه الجانب القطري الذي يصر على شرك التفريعة. قال مقربون في الاجتماع أن قطر لوحت بسحب ودائعها التي تتجاوز 5 مليارات دولار إن لم تحسم الحكومة الطلب الذي تقدمت به، كما أنها لن تقدم أي مساعدات جديدة قبل أن تحسم القاهرة أمر الطلبات القطرية. الخلافة القطرية بيتكلم أستاذنا جمال الغيطاني عن قطر وعن الخلافة إبداع. عارفين الحالة اللي احنا فيها دي إبداع. هو من امتى قطر بنتكلم عن الخلافه الاسلاميه؟ بنتكلم عن الخلافه الاسلاميه، نتكلم عن الخلافه القطريه. عندما استعيد ملامح اصدقاء قطريين اعرفهم ومنهم مسؤولين في مواقع الامه، الراجل بيحتار. هناك كيانان مختلفان. قطر التي نعرفها بأهلها الطيبين الدميثين وتاريخها القصير، تاريخها الايه؟ القصير. فلم تكن الا جزءا من ساحل عمان الكبير، مجرد قبيله بتهددنا، قبيلة هتسحب ودائعها، قبيلة بتخلينا نركع. الدكتور حسام العريان امبارح قال لك مصر لن تركع، مصر لن تركع، وسلسلة لن تركع اللي فاتت على سلسلة لن تركع. اهو يا عم عريان احنا بنركع. ولو هي جت سحبت قطر ال5 مليارات بتوعها وهتدينا شروطها هنقبل. والسؤال هو ليه قطر؟ ليه؟ اشمعنى قطر؟ اتكلمنا في الموضوع ده مليون مرة قبل كده. اشمعنى ما فيش حد تاني بيلوح؟ اشمعنى احنا اللي عمالين نتلوح يمين وشمال من قطر؟ على رأي الدكتور أحمد فهمي امبارح،
انت بتلوش لي. قطر بتلوش لنا يا دكتور احمد فهمي. والراجل على فكره اعتذر عن التصريح ده النهارده. يعني في شيء من الاحترام، اختلفت اتفقت معاه من جماعه الاخوان مش من جماعه الاخوان احمد فهمي. الراجل قال امبارح لواحد في حزب الوفد امبارح، قال له انت بتلوش لي. النهارده جه اعتذر عن اللفظ. بس معلش بقى، احنا الصحن اللي فيه ده بيلوشنا. اشمعنى قطر يا اخوانا؟ اشمعنى قطر؟ اشمعنى؟ اسالوا نفسكم كده، اشمعنى؟ اشمعنى سيراميس تبوظوا؟ نسيب شويه شباب يروحوا وعلى عينك يا تاجر وواقفين على الترابزنات ويولعوا في المحلات اللي بره. يا مبارك، ده انا كنت بشتغل في مكتب جريده الحياه جنب سيراميس. اما كنت اتضايق شويه من المكتب كنت رايح اتفسح في سيراميس. كنت اشوف المحلات اللي جوه سيراميس. اما يكون نفسي في شنطه كده جامده كده ولا بتاع، راح اشوف الشنط اللي جوه سيراميس. عبق سيراميس. هنعمل ايه؟ هل يعقل نبوظ الدنيا للدرجه دي؟ استاذنا نادي الفرجاني بقى كاتب مقال النهارده رائع. مصر لن تنهض باموال قطر او غيرها. الراجل ده اصله مبدع برضه، شيء من الابداع الدكتور نادي الفرجاني. بيقول لحضراتكم برضه حاجه مهمه تكتمل على الكلام اللي قاله الاستاذ جمال الغيطاني. بيقول قطر لم تستثمر في اي مكان انتاجيا. عمرها ما بتروح تبني مصانع ومنشآت وبتاع، لا، ولا ينظر ان تستثمر في مصر بما يضمن نهوض الاقتصاد من كبوته. والنبي تاخدوا بالكم من الكلام ده عشان خاطري وحياة فندق سيراميس، لا تاخدوا بالكم من الكلام ده. واللي ما قراش المقال ده لو ممكن يقراه من على الانترنت. الدكتور نادي الفرجاني النهارده في الاهرام، مصر لن تنهض باموال قطر ولا غيرها. بيقول لكم ان قطر بتستثمر اموالها مش عشان احنا الاقتصاد بتاعنا يزهزه، لا، اقتصر ما يسميه اهل السلطه الحاكمه في مصر، فقد اقتصر ما يسميه اهل السلطه الحاكمه في مصر واولي امر قطر بالاستثمار في الاستحواذ على مشروعات قائمه فعلا، وعلى الاغلب منشآت عقاريه، الامر الذي يترتب عليه من حيث المبدأ زياده في الناتج او خلق فرص عمل كثيره وجيده جديده، كما تحتاج مصر لتتجاوز محنه البطاله والفقر بها. وتضم الامثله. شوفوا قطر عملت ايه. اشترت متجر هارودز في لندن، وسلسله متاجر سنسبري في انجلترا، ومتجر برينتم في باريس. وإن شملت الاستحواذات أنصبة في بعض شركات البتروكيماويات والسيارات والطائرات والأفلام والبنوك وفي فرق كرة القدم، وكلها خارج المنطقة العربية. اللي هي عملته ده خارج المنطقة العربية وليس ضمن أغراضها المعلنة أو الفعلية، ومعاونة البلدان العربية الشقيقة على تجاوز أزمتها التنمويات المستفحلة. ويجب أن لا نتناسى السيطرة السياسية النافذة التي قد تتأتى لقطر أو غيرها من الدائنين من خلال تراكم الودائع القابلة للسحب بدون إنذار أو الديون التي تستحق فوائد ربوية، ولا بد أن تسدد أقساطها في يوم آت. وقد كان لمصر خبرة مأساوية سابقة في عهد الخديوي إسماعيل انتهت بتشكيل صندوق دين ورقابة أجنبية إنجليزية وفرنسية مشتركة على مالية الحكومة المصرية، ثم بتعيين وزيرين إنجليزي وفرنسي في الحكومة المصرية. الكلام اللي بيقوله الدكتور نادي الفرجاني مش للنزهة، لا، ومش للكلام اللي احنا بنقوله كده يعني ايه بنخوفكم، لا، ده الواقع. نكمل الجرايد بتاعت بكره احسن تقولوا ان احنا جايبينها من جورنال واحد وقصدينها. قلنا روزا اليوسف بتقول ايه؟ قطر. طب احنا عندنا يا ريس فاصل. طيب هو انا كل ما اجي اتكلم على قطر تقولوا فاصل؟ طيب يا ريس.